Hello les VIP les caviar تاعي, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وسلامة. I miss you so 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 much. Je sais que انا صمت عليكم هنا في اليوتيوب, انتم تاني هاودي ديري like المسمومة و partager la vidéo مع صحاباتك. كي يكونوا les vues بزاف, كي يكونوا les likes بزاف, تشجعوني. ما راكمش تشجعوا فيا, c'est votre faute, ce n'est pas ma faute. Bref, اول مرة تابعني نقولها مرحبا بك, نتمنى انك ديري subscribe او الاشتراك وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد, خاصة كي ندير لايفات تجيكم notification. راح ندير لكم الفيديوهات اللي متعودين عليهم واللي تعشقوهم وانا تاني نعشقهم, وفيديوهات فادوا الناس بزاف, فيديوهات voilà باش ما تبدروش دراهم, باش حوايج فادوني نهضر عليهم, حوايج ما فادونيش نهضر عليهم. اذا حابين تشريو شريو, ما كنتش حابين تشريو تشريو. ما كاين حتى اعلان في هذا الفيديو. نكمل هاد المنتجات شريتها بدراهمي وجربتها ونبارطاجيها مع خواتاتي وحباباتي و les VIP و les caviars تاعي. نبداو بهذا الغسول تاع The Ultimate. صراحة il est bien sans plus. Voilà الماركة اللي راهم يديروا لها بزاف الاعلانات. Franchement il est bien, ما نقولش il est bien, رائع, mais كاين ما احسن. هاد الشامبو تاع Ultra Doux البنات اللي مخدوم ب la crème de riz et le lait d'avoine, صراحة رهيب رهيب, خاصة اللي شعرها ناشف. انا بنتي شعرها ناشف نستخدمه له اي شامبوان. البنات شوفوا كيفاه ولا marron ولا نو ابيض. نحط فيه القرنفل, 7 حبات قرنفل ضروري في الشامبو تاعي ما يخطونيش. نجيب لهاد gel douche اللي هو تاع marque Narciso. صراحة مليح مليح هاد gel douche, غالي ولكن تاع كيما نقولوا ديريه و voilà tu vas voir ton mari, لكن ماشي ديريه ويقعد لك نهار كامل ريحته في الجسم, non, ولكن يقعد ريحته ريحه البودره, ريحه النظافه, ماشي ريحه سكسيه. ولا اللي يحبوا الروائح هذوك الخفيفة تاع البودره et tout راح يعجبهم. نجيو لهاد l'appareil البنات اللي نحيو بها شعر. انا كيما عبالكم حاشاكم من هنايا وفي المنطقة الحساسة نحي ب la cire, ما نتوشيش. ما عمري في حياتي توشيت بالموس اصلا. انا فخادي jamais نحيتهم, يديا jamais نحيتهم. نحي سيغاني. سيغاني عندي مشكل كبير في سيغاني, كي ندير la cire دير لي هذاك الحب الاحمر و منطقة الحساسة. ما توجعنيش ب la cire هنا, ما يوجعنيش ب la cire. كي ندير سيغاني ب la cire نموت نتشوط وزيد نوض لي واحد الحب bizarre. نحي بالموس سيغاني تبقى هذيك الوحدة تاع الموس, non. Du coup جربت, اختي عندها هاد l'appareil ولكن تاعها هي في ال rose, انا اللي شريتها في الاخضر. راني كنت بارطاجيتها معاكم قبل في تيك توك je crois, ولا d'ailleurs ها حسابي في تيك توك ندير لكم فيه فيديوهات بزاف. وثاني هذا حسابي الثاني في التيك توك. عندي زوج حسابات في التيك توك وعندي صفحة واحدة في الفيسبوك, ها هي صفحتي الوحيدة في الفيسبوك. البنات مرحبا بكم في كامل مواقع التواصل تاعي, مرحبا بكم parce que نبارطاجي معاكم ماشي كلشي في اليوتيوب, voilà نحاول نبارطاجي معاكم هنا ولهي ولهي ولهي. Voilà رائعة يا البنات ما تضرش. عندي هذيك Braun ما Braun غالية شريتها وتضر توجع توجع هذيك l'appareil, لكن هذه تاع فيليبس وصغيره ورخيصه واللي دايرة واحد 35 اورو ولا, شريتها من الكارفور, ولكن رائعة تنحي الشعر من الجدره والشعر ما تنوضش, vraiment تحسي روحك نحيتيها ب la cire و la peau تاعك تهبل تهبل تهبل. ما je sais pas كيفاش راح نفهمك ولكن تهبل. Voilà نجيو لهذا العطر اللي هو من ماركة Lanvin. D'ailleurs اللي ساكنين في فرنسا ويحبوا يشريو عطورات عالمية باسعار يعني نص سعر, des parfums authentiques, يعني عطورات original ما فيهاش يا البنات, تكونوا ساكنين في فرنسا parce que هذه راح دير la livraison غير في فرنسا, ما ديرش في الجزائر والمغرب وتونس. Voilà ها هو الحساب تاع الانستغرام تاعها يا البنات, دير لكم la livraison هنا في فرنسا. قولوا لها on est de la part de روفيا تحطكم في عينيها. هذا كنت خديته من عندها. هذا c'est un parfum تاع la marque Lanvin. تعرفوا هذاك le parfum Sisley Eau du Soir؟ غير les femmes de classe اللي يعرفوا العطرات راح يعرفوه. هذاك Sisley Eau du Soir نفس الريحة, ولكن Sisley il coûte super cher وهذا il coûte cher mais pas beaucoup, mais pas aussi cher que le Sisley. واي عطر par exemple العطر يكون داير 200 اورو في سيفورا تبيعوا لكم هي 100 اورو، عطر يكون داير 300 اورو تبيعوا لكم 150 اورو، عطر يكون داير 50 اورو تبيعوا لك 25 اورو. وكل شيء نص سعر. وما تبيعش غير العطورات، تبيع تاني تجيب لكم سوايع حرين ب la boîte تاعهم ب la facture بكلش، ماكياج، حوايج بزاف moitié prix. Donc ها هو الحساب تاعها، نزيد نعاود نحطه لكم، روحوا ديروا لها abonner صراحة تحتاجوه. انا واحدة من الناس سيفورا عراوني يا البنات، سيفورا عراوني عراوني عراوني. كل مني اكتشفتها هي وليت نشري غير من عندها، هي authentique original. Voilà هذا العطر اللي يحبوا العطورات الفخمه القويه، كيما هذاك Sisley Eau du Soir. هذا يا البنات راح يعجبكم من لونفا، اسمه Arpège. نخلي لكم الفوتو تاعو لهنا، قوي قوي قوي. نجيو لهاد Fumez Bien، كنت هضرت عليه في اليوتيوب، هضرت عليه في التيك توك، دار ضجه. زيد نهضر لكم عليه هنا في اليوتيوب parce que راني كملتها الباطا. هذا البنات لاي امراة اللي ما كيش متزوجه، اختي روحي قعدي لهيك، ما راهش تاعك. هذا تاع مراة متزوجه، مراة والده، مراة voilà ماهيش vierge. هذا تشربوه مرة في السنة، او اللي حابين يهزوا بالكرش مرتين في السنه. بمعنى راحت لك حاشاك الدورة الشهرية اليوم، غدوه تدوشي تغسلي، تبداي كل يوم زوج كعبات حتى تكمل الباطا، زوج كعبات مع بعضهم تشربيهم حتى تكمل الباطا يا البنات. بصح ديروا، راني نوصيكم ديروا des serviettes، parce que راه الشيء اللي راح يهبطه لك، خاصة الامهات اللي والدين، راح يهبط لكم شيء اكحل، ما تخافوش راح يهبط لكم شيء كبير. والله والله البنات نوكل عليكم ربي، اللي جربوه واللي ما كانوش قادرين يهزوا بالحمل كيما خليتوا لي التعليقات تاعكم هذيك يعني في التيك توك، زيدوا خليو لهنا، خليو الناس ثاني تروح تشريه، parce que vraiment رائع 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 البنات. هذا يستاهل. واش يدير؟ ما بقيتيش انا وحده من الناس ملي وليت نشرب ال gynécologue تاعي ما رحتلوش. نساي les mycoses vaginales، نساي les infections urinaires، ما كانش نهائيا، ريحتك تقعد تهبل. اللي ما همش قادرين يولدوا ان شاء الله بهذا يقدروا يولدوا. انا الناس بزاف شربوه وقالوا لي روفيا هزينا بالكرش. Donc voilà هذا تلقاوه في les parapharmacies هنايا في فرنسا. نجيو لهاد معطر الجو، صراحة ريحته تهبل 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 البنات، كان تلقاوه يتباع، اشريو منه. هذا اللي اسمه كوكب الشرق، يهبل يهبل، راهم يتباعوا هنا في فرنسا. نجيو تاني لهاد الصابون، كنت شريته من عند اكسيون تاع la marque ديزني. صراحة يا البنات ريحته كانك غسلتي يديك بالفراوله، و ce qui est bien c'est que الريحة تاعو تقعد في اليد. C'est avec du cranberry، d'accord، c'est des fruits rouges. رائع رائع، ريحته تقعد في اليد روعه روعه. نجيو لهاد le parfum تاني، راه نجيب لكم تاني des parfums niche، اللي هما les parfums niche اللي هما كيما نقولوا تاع les collections privées، هادوك نسميهم des parfums niche. ما علينا. هذا يا البنات من la marque تاع مونسيرا اللي هو اسمه Musky Garden. شوفوا اللي تحب العطورات سكسي، العطورات سمحوا لي على هاد الكلمة، هودي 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 ديري ال like، هودي ديري ال like المسمومه، هودي partagez la vidéo مع صحاباتك اللي يحبوا العطورات القحبي. هذا تاع مونسيرا، عطر قمة في الاثارة والانوثة، خطير. نجيو لهذا يا البنات، غير كنت جربتها صراحة، شوفوا كملتها وجربت هذه اللي بال rose وجربت اللي بال bleu. اللي بال bleu ما عجبتنيش ريحتها، اللي بال rose عجبتني ريحتها. هذه راني كملتها البنات، تهبل والله. جربت دوكا كيما داكا ايتياكسيل، ماركات بزاف غاليين نشريهم عند la pharmacie، ولكن هذا رخيص ويهبل. هذا مزيل العرق عجبني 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 عجبني. نجيو لهاد la crème اللي نهار درت ليزر البنات كلكم في الفيديو تاع تيك توك، روفيا حطينا اسم la crème، اسم la crème. ها هي البنات تلقاوها عند pharmacie، ولا تقدري تقولي اعطيني la crème تاع املا، c'est une crème anesthésiante، ولكن هنا في فرنسا ما يبيعوهاش بدون وصفه طبية. لو كان تبوسي عينك ممنوع، لازم لك وصفه طبية. ها هي البنات درتها بعد باه رحت درت ليزر، ما كانش بدون وصفه طبية انسان ما يعطوها لكش. ها هي voilà لي سقساوني. طبعا نجيو لهاد les gelées royales البنات، راني ندور نجرب لكم. صراحة هادو جربتهم mais je suis déçue، ما عجبونيش. هادو فيهم 1500 ملغ، هادو les vitamines الامبولات اللي تبعوا فيها قبل راح يعرفوهم. هادو اللي عندهم l'arthrose، اللي يحبوا حاجة طبيعية ومفيدة ورائعة وخطيرة، وحتى اللي مرض بالسكر يقدروا يشربوها parce que ما فيهاش سكر مضاف. ما عجبتنيش البنات هاد الماركة، هاد laboratoire اسمها دايانغ، ما عجبتنيش هذه، كانت تلقاوها ما تشربهاش. J'aime pas du tout. زعما bio, ok, 1500 mg, ok, y a pas de souci, لكن هاد laboratoire ما عجبونيش، ما حسيتش انها عطاتني القوه، ما حسيتش اني، ولكن اللي كنت بارطاجيهم معاكم يهبلوا يهبلوا يهبلوا. نجيو لهاد العطر، هاد الفيديو مخصوصة بالعطورات. هو like يا المسمومه، اللي عندها 300 اورو تقدر تشري، اللي عندها 100 اورو تقدر تشري، اللي عندها 17 اورو تقدر تشري. شتو انا كيفاه ندلعكم، نجيب لكم تاع الناس كل رخيص والغالي الزوالي والماركات، نحبكم وكل نموت عليكم، je vous adore. هذا العطر ما كان ما دخلني، كلكم تروحوا تشريوه، راه ماشي اعلانه، شاريه بدراهمي. هذا العطر يا اختي من عند Zara داير 17 اورو، ماشي دايرين عليه ال solde، انا جيت في ال solde والله ما دايرين عليه ال solde ولا الكلاب. هذا اسمه Rose Gourmande، ما كان ما دخلني، هذا اشريوه، ريحته قحبي سكسي. هذا ما ديريش وتخرجي عندك يخطفوك يغتصبوك تحصلي فيها، خاطيني. ديري هم خايتي وروحي لراجلك وردي لي الخبر. هذا ويشد، عرفتوا عطر يشد يشد، والله انه يشد. 17 اورو ماهوش غالي، يعني comparé 280 اورو 17 اورو، والله يشد، والله يا البنات يشد و ça vaut vraiment le coup. Sexy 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 sexy. يحبوا العطورات Dolce Gabbana، هذا the one. يحبوا العطورات سكسي وتكون فخمة في نفس الوقت، يعني مرأة تكون في les trentaines، في la quarantaine، حاجة classe، يعني كي تعدي يديروا لها هاك. هادي يا البنات Dolce Gabbana The One، ملاحة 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 ياسر. هادي كنت نديرها بزاف ومازلت نديرها ونبقى نديرها، و c'est quelque chose. Voilà، l'eau de toilette تاعها مليحة و l'eau de parfum تاعها مليحه. نجيو لهذا اغلى سيروم اللي طولوا به الرموش يا مدام، اللي كنت جربته لكم، شريته، وريت لكم كي شريته في التيك توك وجربته، وريت لكم كي شريته هنا في اليوتيوب، عاودي ديري like، وجربته لكم في التيك توك. البنات شفت نتيجه، صراحة نكذب عليكم، كي ندير هاك الماسكارا تبان النتيجه، بصح بدون ماسكارا ما تبانش النتيجه. ولكن البنات نحسو غالي، يعني c'est cher pour ce que c'est. Normalement 70 اورو اختي، راه رموشي حتى لهنا، حتى ندير الماسكارا باش يبانو. هذا ما ننصحش به، ما نقولكمش شي، يعني ناكلي 70 اورو معليش نستاهل، انا العطايه انا هو التجارب تاعكم، معليش c'est pas grave، بصح لا ما تشريوهوش البنات، خسارة الدراهم والله. عندكم هذا shampoing fortifiant يقوي لك الشعر، ما كانش منها ما يقويش اختي، داومو، راه ماشي اعلان زبينه. هذا ليكسيون راني نشري فيه بدراهمي، كون جات حتى اعلان يبعثوا لي فيه لا بغا بلاش، راه نشري فيه بدراهمي. كيفاش تقولوا لي ديري like؟ والله يا البنات شعري solide يهبل، راني وجدت الكابا غدوه الصباح رايحة الحمام، درت هذا في شعري تاع لوكسيول هذا اللي يطول، وقلت نزيد النيك هذا اللي من تحت ونديرو بالزيت نغطيها، كنعصب راسي غدا نروح الحمام نحكها عندي كدا ما حكيتش. هذا fortifiant نحبو انا، هذا الشامبو يقوي الشعر، كي يكون شعرك ما فيه حتى مشكل ديري هذا ال fortifiant يحافظ لك على شعرك روعه. هذا يا البنات ال shampoing sec عندكم تتحشى لكم، تشريوه من كارفور ولا من le magasin normal، روحوا شريوه من اكسيون رخيص، كارفور غالي وفي magasin normal غالي. هذا كيزيد شعرك ديري هكا وديريه يبقى ابيض، ومن بعدا خليه 5 دقائق 10 دقائق، ومن بعدا ديري ماساج تروح هذيك البيضيه، نقول عليك غسلتي شعرك درك وجبتيه درك، رائع رائع رائع. ونجيو لهاد البونجا شريتها من عند اكسيون، شريو منها وما تخافوش تغسلي بها وجهك، لي هذيك l'appareil اللي يبيعوا فيها ب 150 اورو عند Sephora، لا والو اوريو ولا ما نعرف واش اسمها هذيك l'appareil اختي غالية، هادي تغسل على الكيف وضربي بها شهر طيشيها في الزبله وجيبي واحدة اخرى 1 اورو ولا 2 اورو، وجهك تقلبهولك هاك شوية صابون وحكي. راهي البنات عند Action organique فيها والو، روعه طبيعية. اللي قلنا ديروا like، بارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم، اللي ماهيش دايرة لي abonner دير لي abonner، راني راح نولي ندير لكم لايفات كل يوم في الفيسبوك. ها هو الفيسبوك تاعي، الحق ما تلحق، راح ندخل مع طيبات الحمام انا تاني ليه هما انا تاني نولي معاهم. يلا مع السلامه، bye bye.